كرزاتي، كيفكم؟ شنو اخباركم؟ فيديو اليوم راح يكون عن سويت تصويت، حطيته هسه بالشاشة لكم، وقلت شو تريدون، العائلة العراقية او السورية. انتم شفتوا، وطبعا العفو، طبعا الكل اختار العائلة العراقية، وشفتوا التصويتات، وطبعا اختارت العائلة العراقية. فقبل أن نبدأ لا تنسوا like و share و subscribe. بس يلا نبلش. مكياج يا مكياج يا نوم يا مكياج يا نوم. خل اروح البابا اقول له يطلعني. هاي البنت اسمها جودي، دائما دلوعة وتحب الفيونكات وتحب، لكن المشكلة هي تكره اخوها لانه gamer، وهي متشاركة الغرفة هي واخوها، واخوها هم يكرهها، بس مو هذاك الكره. وطبعا عمرها 13. بابا بابا، ممكن طلب؟ ايه حبيبتي، تفضلي. بابا، ممكن تطلعني؟ افكر افكر. بابي والله ازعل اذا ما طلعت لي. قلت ليش افكر؟ لا تعصب علي، ترى انقهر اني. تمام، هيك تريدين sporty على قولتكم. بابا انت sporty، مو مصدقة. اي بابا، هيك اريدك فرفشة. شبيكم صايرة هنا؟ ماما، بابا يمكن راح يطلعني، بس شنو اسوي؟ شنو قلتي مامي؟ لا، ما قلت شي. تمام، زين، تعالوا اعرفكم على هذول الثنين. هذا الاب sporty رياضي، يشتغل بشركة، هو لبسه على الموديل دائما، واسمه محمد، وعمره 35 سنة. طبعا الأم اسمها زينب، وعمرها 30 سنة، وتشتغل ويا الشركة اللي يشتغل بيها رجلها، لكن هي بالحقيقة شغلها مديرة مدرسة، اللي هي بمدرسة جودي. فنروح للبقية. بابا، هسه اروح اقول لاخواني يبدلون. ايه، انا بابا انا مجهز، بس ما لا تتأخرون. ايه صح، لا تتأخرون. تمام. ايه، متحمسة. اخي اخي اخي، خير، شكو؟ اخي، يلا امشي خلينا نطلع، راح يكون بابا. ايه، قوم بدل. okay، هسه بدل براحتك. طبعا هذا الاخو اسمه ياسين، عمره 14 سنة، وأكيد من العراق، يعني العائلة العراقية، شو يريدون بعد؟ نورة نورة، ها جودي؟ أقولك قومي بدلي، راح نطلع. تمام جودي، يلا bye bye. وبس، لنا خلص الفيديو. لا تنسون like و share subscribe. وثواني، خل أقولكم عمر البنية، عمرها 5 سنوات. بس مرة ثانية، لنا خلص الفيديو. لا تنسون like و share subscribe. بس، أحبكم.